السلام عليكم خوتي وخواتاتي والاحباب ديالي، مرحبا بكم معايا اليوم في قناتي عالم حنان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله نحضروا معكم واحد التحلية كتجي رائعة رائعة بزاف، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. خليكم مع الفيديو وان شاء الله ندوزو دابا معكم المقادير وطريقه التحضير. هانتوما التحلية كيف قلت لكم كتجي رائعة بزاف بزاف. دابا هنا غندوز معكم المقادير وطريقه التحضير. كما كتشوفوا معايا هنايا عندنا ايترو ديال الحليب او نص لتر ديال الحليب على حسب الاسرة، وهنا عندنا جوج معالق كبار عامرين ديال النشا، هنا عندنا جوج معالق كبار ديال السكر سنيده او سكر حبيبات، هنا عندي 4 الشكلاطات او 6 الشكلاطات على حسب شنو بغيتو نتوما. المهم انا هنا غادي ندير 6 الشكلاطات. غادي ندوزو معكم دابا، غادي نديرو النشا هو الاول كما كتشوفوا معايا. كما قلت لكم جوج معالق كبار عامرين ديال النشا. هنا غادي نديرو جوج معالق عامرين ديال السكر اللي ما غنضيفوهش من الاول، غنخليوه حتى يطيب لينا هذا ويعقد لينا هذا الخليط، غنخليوه حتى يعقد لينا هذا الخليط هذا مزيان، عاد غادي نضيفو الشكلاط ديالنا. وبالنسبة لهاد التحلية هذه كتجي رائعة رائعة بزاف بزاف، نتمنى انكم تجربوها وما تنساوش تخلوا لي التعاليق ديالكم، ما تنساوش ديروا j'aime. دابا ندوزو معكم غادي نطيبوها، نديرها فوق البوطه على نار مهيله حتى يعقد لينا الخليط ديالنا، ونعاودو نرجعوا معكم للجزء الثاني. هنا كما كتشوفوا معايا غادي نزيدوا واحد ال sachet ديال ال vanille، ها هو نسيت ما وريتوش لكم، غادي نزيدوا واحد النكهة ها هي، وحنا كنحركوا غادي نزيدوا هاد ال sachet ديال ال vanille. هنا بعد ما طيبنا التحلية ديالنا دابا غادي نزيدوا هاد الشكلاط هذا، التحلية ديالنا كتكون يعني سخونة وتزيدوا لها هذاك الشكلاط، ماشي تتبرد عاد تزيدوا لها الشكلاط. حركوا مزيان، بسم الله على بركة الله. بعد ما داب لينا الشكلاط ديالنا دابا غادي نديروهم في المولات ديالنا. دابا غادي نديروهم هنا كما كتشوفوا معايا، بسم الله، وغنخليو التحلية ديالنا حتى تبرد عاد نضيفوا لها التحلية الثانية. وهاد التحلية كما قلت لكم كتجي رائعة وزوينه، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. خليكم معايا دابا ندوزو معكم التحلية الثانية. دابا غندوزو معكم الجزء الثاني. الجزء الثاني هو غنديرو عصير الليمون. هنايا كاس ديال الليمون كبير شبري بحال هذا، ها هو كاس تاع الليمون عامر، وغادي نديرو جوج معالق كبار ديال النشا، وغادي نديرو جوج معالق كبار ديال السكر حبيبات. بسم الله، غادي نديرو السكر هو الاول ونحركو، وغادي نديرو النشا، نحركوه مزيان باش ما يتحركش لينا، نحركوه. دابا غادي نديرو فوق البوطه حتى يغلى مزيان ويعقد لينا الخليط، ونعاود نرجعو معكم. خليكم معايا. ها هو بعد ما طاب لينا الليمون ديالنا دابا غنضيفوه على التحلية الثانية. وتزين على حسب الرغبة ديال اي واحد، يعني كل واحد كيفاش كيبغي يزين التحلية ديالو. وهاد التحلية هادي راه كتجي رائعة، زوينة زوينة، واحد المذاق رائع ديال الشوكولاط. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا معايا هنايا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا، سالينا التحلية ديالنا كي جات على هذا الشكل هذا. ها هو كما كتشوفوا معايا هنايا، هنا درنا واحد الطريف تاع الليمون ودرنا واحد الفريزه، ولا كان عندكم البنان والكيوي يمكن لكم ديروا البنان والكيوي. انا التحلية ديالي باقا سخونة. نتمنى لكم فرجه ممتعة، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو اخر. خليت لكم الراحة وما تنسوش ديروا j'aime.